كاف 24 تنقل لكم الحدث بالصوت والصورة. شوف صليتوا التراويح ولكن خصكم تكون انسان مزيان وكذا، ماشي اخرج صلى التراويح الجبار لبنى كتبت له انا كنستناك مع الطاكسيات. ملي خرجت مشيت بحال الدراري اول مره نعرفهم في تطوان، عمري ما كنعرفهم، خرجت جبرتهم واقفين، انا مشيت هو واحد لحق ليا قال لي اخي اذا بغيت نصح مزيان ماشي نقرد الحبس، هذيك لبنى الخطيبه ديالي. وهذا اللي قال لك تنكر عليا ماشي راجل. قلت له يا اخي انا اول مره نتلاقى ما كنعرف لا لبنى لا والو، قال لي يا اخي قال لي يا اخي احنا في الحبس تنكر عليا، هذيك والله الا غادي الخطيبه ديالي وكذا. انا عطيت مثال لبنى وزلقت هذيك الخطيبه ديالو. دابا يخرج بحال القضيه، فكنقول بان الانسان شحال هذه انت كتشوف الكرتون اللي كينعس عليه الانسان 8 سوايع عندنا قديم، والصالون 30 مليون ما كنستعملوش، والبلاصه حنا شحال كنعسوا في النهار، ثلث ديال النهار شحال فيه من ساعه؟ 24. دابا زادوا ساعه شحال جا؟ 25. حتى الحساب ما تعرفوش تحسبوا. 24 زائد ساعه شحال؟ وهكذا النهار فيه نورمال 24 كنعسوا الثلث 8 سوايع. تصور بلاصه كنعس فيها 8 ساعات خصها تكون مزيانه، لا كنفضلوا ضد الضياف. ولهذا الانسان في الزواج ما خصوش يكون راعي المظاهر، مشي على قد الاستطاعه ديالك وعمل العرس وجمع اصحابك وربي غيفتح عليك، وعرف بان الوالد ديالك ملي زوج بيماك وجات لعنده جبرت عنده واحد كرشون ديال التبن وكسرونه بلايد وواحد المعلق وواحد المخدم عمره بصراول ديال العسكر د فرنسا، ويماك قبلت على بابك قالت له الدنيا هانيه. النيه علاش نجح الزواج؟ كانت النيه ديالها صافيه هو وهي خصهم يعلوا وليدات ويستروا راسهم. دابا تجي تجبر لك بلاصما الاخريه ولا بادوره دي خيطه وهذه وخنافره معلين في السماء وتشوف فيك بنص عينينا وانت شحال صارف، ما بقاتش البركه. لا يقبل ومن بعد كيجيب الله. تصور اخر دابا الزوج عنده 20 عام الزواج والاولاد وكذا، تبدلت الامور بنا الدار ديالو والارزاق. فلهذا الانسان في الزواج يتوكل على الله عز وجل ويكمل بديك الكلمه اللي قال النهار الاولي ما يمشي يخطب. تصور دابا اخي علي غيمشي يخطب غيقول بابا هاد المراه عمي انا عجبتني هاد بنتك طيا لي نديها معايا، ما يقبلش. ولكن اش خصك يقول؟ ملي كيمشي يخطب اخر اش كيقول؟ عمي بنتك عجبتني وبغيت نديها على سنه الله ورسوله. فالانسان خصو يبقى ثابت على هذه الكلمه هذه في الخطوبه، في ضرب الصداق، في العرس، في الحياه مع المراه، وعلى سنه الله ورسوله. غنبقاو حنا على كلمه. علاش دابا كاين الصداع الراجل مع مراته؟ دابا الناس يلاه زوجوا دابا علاش؟ لان ديك الكلمه ما كملش عليها. واش كيقول لعقله؟ احنا الدراري ديال الوقت وكذا وخصنا عقل لي هادشي ديال الدين ديال الاسلام. لا، الرومانسيه في الاسلام، الناجح في الاسلام، المعقول، الحياه الطيبه، الناجح اي حاجه في الاسلام. اخر يقول لك الكوار اذا قريتي اللي كاين في الاسلام اقول هاد الكوار ما كيعرفوا والو، ولكن حنا ما طلعناش على الدين ديالنا اللي هو على سنه الله ورسوله. وتشوف الرسول صلى الله عليه وسلم كيفاش زوج. ادى المراه عندها 40 عام، خديجه رضي الله عنها، خديجه بنت خويلد. احنا هو النبي القدوه ديالنا. لا والعشقي في النبي بركه علينا باش نقراوه كيفاش زوج وكيفاش عاش. لا والعشقي في النبي. جنات الصابرين، جنات القوم الكافرين. انطونيو باكو تا هو دخل الجنه. مرجان رجعت ماشي الجنه. علاش بدا كيقول لنا المقرقب جنات الصابرين جنات القوم الكافرين كلشي داخل. عمي نفضل انطونيو باكو مخلطين ما عرفوش حتى كيقولوها. شو حرفوا الكلام. الرسول صلى الله عليه وسلم ما قالوش العشقي في النبي، الا العشق كيكون راجل للمراه، الحب مع شهوه، هذا هو العشق. اما النبي احنا ما كنعشقوش، نحن نحبه. اما العشق هذا كيكون راجل. ما سمعتيش شنو كيقول هذاك؟ شوفوا عشقها ما دار فيا اللي مع ولاد هبلني. لما قال هذا لما اولا الشاب عاقل الله يرحمه. كاين العاشق الممنوع ياك، والعاشق المجنون كاجول وديك الشيء. الراجل والمراه. العشق كيكون بين الراجل والمراه. اما بيننا احنا وبين الرسول صلى الله عليه وسلم شنو كاين؟ كاين المحبه الحب. ولهذا هو قال لنا لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من ماله وولده والناس اجمعين. واحد مره الرسول صلى الله عليه وسلم كان جايز قدام هو عمر بن الخطاب. جاء عمر قال له يا الله يا رسول الله انت احب الي من كل شيء الا من نفسي. قال له لا يا عمر. قال له والله يا رسول الله احب الي حتى من نفسي. قال له الان الرسول صلى الله عليه وسلم المحبه. ولهذا دائما كنقول لهم الشباب ديال اليوم
اخر عنده ولادو كيقول لك ولادي ما بغاوش يشبروا الطريق معايا. يشبروا الطريق لان خصك انت كتعلم له واحد الاسلام محرف مشوه. اي واحد فينا كيبغي الدين وما الكوار ماشي مسلمين وكيسلموا. شحال من شباب كندا استراليا امريكا السويد اسبانيا بلجيكا هولندا شباب سلموا. اخر كامل تطواخيس وكذا وهذه وسمح في ديك الحياه والمناقش وكذا وسمح وجاي يسلم. هادو قوال. اما اللي خلق في الاسلام وما علاش كنوريهم واحد الاسلام محرف باش الناس الشباب دابا يعجبهم الاسلام. نوريهم الاسلام اللي جا به الرسول صلى الله عليه وسلم واعطيهم اتساع اخي وريهم هذاك. شوف الرسول صلى الله عليه وسلم كيفاش جا القدوه ديالنا. زوج بالمراه عندها 40 عام وهو شحال عنده 25. شحال زايده عليه 15 عام. حنا دابا تقدر تزوج بالمراه زايده عليك نص ساعه ما يخليوكش العائله صح شوها يقول لك ديتي كوندين يقول لك ديتي المراه كبيره عليك. محمد صلى الله عليه وسلم 15 عام زايده عليه. حنا فوقاش يخليوك دير المراه كبيره عليك. اذا ديتيها قوريه شارفه واخا 40 عام هانيه وتا اختك تزيد تزرفك تقول لك ديها الخوا باقا شابره في راسها وهي ما ديماريشي واخا بالسطارطه بالسيكوندا ما تنوضش بنت فيها ديها باقا شابره. هذه شابره في راسها. علاش باسبور حمار والوريقات وقوريه والمسلمه ما يخليوكش يديها كبيره عليك. والرسول صلى الله عليه وسلم دا المراه ماشي كبيره عليه لا. سبق لها تزوجت بالراجل الاولي ومات وسبق لها تزوجت بالراجل الثاني ومات وعاد الرسول صلى الله عليه وسلم هو الزوج الثالث. قبل يدي المراه ارمله جوج د المرات. وشوفوا انا مين عرف بان الرسول صلى الله عليه وسلم هو افضل واحد خلقه الله. واش ساب لك حاجه هيدا. شوف المميزات. عمره ما زوج وعنده 25 عام خوبين وغتقبل لك دير المراه 40 عام وعندها العوال وسبق لها تزوجت جوج د المرات بالرجال ماتوا ارمله جوج د المرات وقبل عليها. اش عند صاحبك دابا؟ قول له شي صاحبك عزيز عليك. قول له واحد بنت خالتي الله يعمرها سلعه انسانه مزيانه اذا بغيتي تزوج بها بوبريه تزوجت بالراجل الاولي ومات لا والثاني ومات دابا تديها. فقول لك اخي هذا يكفي بالروح هذه منحوس اخي. واش غايقول لك؟ يقول لك الله يا اخي قتلت الاولي قتلت الثاني وتكمل بيا انا. غاي لساق لها هي اللي قتلت دابا لساق لها التهمه هي قتلاتهم. يقول لك لا والو هذه فيها قفلي منحوسه ما نديهاش. قتلت جوج د الرجال وتكمل بيا. بحال واحد الدوله عندهم عاده الراجل كيقي الطربوش. دوله بحال اللي حنا المغاربه الطربوش وطني والعروس حتى العروس الناس كامله كيعملوا الطرابش. العروس تزوج بواحد المره لاباس عليها وعندها الدار ديالها. مورا العرس مشى مع المراه ديالو للدار ديالها. بحال انت كدي مراتك للدار هي دات الراجل ديالها عندها الدار. في الداخل جبر واحد البيرتشه العلاقه فيها 3 طرابش. قال لك منو ما الطرابش؟ قالت له الطربوش ديال الراجل ديالي الاولي اللي مات مقتول والطربوش ديال الراجل ديالي الثاني مات في البحر غرق والثالث الراجل ديالي اللي مات محروق. منتف دخل عليه كبير. هو يقلع الطربوش ديالو يعلقو في البيرتشه الرابع. قال له قول لهم هذا الطربوش ديال الراجل ديالي الرابع اللي فلت بجلده. فتح الباب وعلق. قال الله يا اخي قال صافي النوبه ديالي ماشي عطني شي ديناصور ولا يطيح لي شي حائط ولا يضربني الضو 380. قال اللهم في الطربوش وانا فيا. علق لك الطربوش وزاد هرب في حاله. علاش؟ قال قافي. لا محمد صلى الله عليه وسلم اما قالش قافي 40 عام امراه مزوجه لا قالت له تزوج بيا. هي خطباته صيفطت له جبراته المعقول كان كيبيع ويشري. قالت له صيفطوا له خطباته تزوج بيا. اقبل وزوج بيها وبارك له الله فيها. ولهذا شحال من مره كنشوفوا شي واحد الفورمه والطاوله والزين وكذا الولد هكذا العائله ديالو كيشوفوا المراه ديالو كيجبروها عاش يدريو شي مسكينه هاد النيه كيبقاو يقولوا زعما تشوف هذا يستاهل شي وحده. لا يستاهل هذيك. علاش؟ هذيك هو اللي غيجعل الله معاها البركه والاولاد وربي غيرزقو وغيعيش معاها لهنا وغتعيشو بحال الامير اللي بغى موجود وتصبر معاه على الاعصاب ديالو على الحماق ديالو على هادي. ولكن اخوش كيقول لا هذا خصو شي وحده من الستيل ديالو. لا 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 هذه هي اللي جعل الله فيها البركه. بحال محمد صلى الله عليه وسلم مع خديجه هي اللي نفعته رضي الله عنها. حتى قال عليها شوف شنو قال عليها. تقول لي الرومانسيه فرنسا ميشيل. تقول لي ميشيل رومانسي ولا باكول. اسمع الرومانسيه بصح اسمع الحب. اعظم قصه حب من ادم الى يوم القيامه هي الرسول صلى الله عليه وسلم مع خديجه. قال عليها اني رزقت حبها. الوليد ديالك يزعم يقول على يماك والله خذكم 40 عام ما غيراتو غيحس والو غيجي يقول لكم ولادي
هذه يماكم ربي رزقني الحب ديالها. اصلا عندنا هذه كلمه الحب عيب، اخر تقول له الحب يقول لك اسكت الوالد كيهزها صح. بحال اللي قلتي شي منكر. الحب الكلمه انا الحب والحب الحب بنادم يجاي بصح القران عامر باين بالحب والسنه للرسول صلى الله عليه وسلم. حب الله، حب الرسول، الصحابه، القران، الوالدين، الاولاد، حب المال، الحب. وحنا اللي عندنا عيب. الرسول صلى الله عليه وسلم لا قال اني رزقت حبها. اتو على اعتراف. قال كتشوف هذه المراه هذه الحب ديالها رزق رزقني به الله، ولهذا نفعوا الله بها. وما ماتت تحزن عليها. وما واحد المره جات اختها كتعيط، اختها خديجه ماتت كانت، هو يسمع الصوت ديالها وتذكر صوت خديجه. هي هاله، كان الاسم ديالها هاله بنت خويلد. واحد المره عائشه رضي الله عنها شافت الرسول صلى الله عليه وسلم زول الجلابه ديالو فرشها لواحد المراه كبيره وقال لها جلس وجلس، وقال بدا كيقول لها جلس. من جات عند عائشه قالت شكون ديك المراه؟ قال لها هذيك صاحبتها خديجه كانت كتجي عندنا ايام خديجه. تشوف الحب فينو. وكان كيذبح شي بقره او شي غلمه ولا شي حوليه وكيقسموا طريفات وكيقول للصحابه دي هذه الفلانه فلانه. شكونهم هادو صحابات خديجه. تشوف الوفاء فينو والحب تبصح. الحب تبصح، ماشي الحب مزور دابا على الكلام لا، الحب تبصح. قال اني رزقت حبها. واحد الفقيه عطى الدرس للناس وقال لهم شوفوا النبي ديالكم شني قال لمراته اني رزقت حبها، وقال للناس في الدار رجعوا للديار ديالكم وقولوا للنساء ديالكم شي كلام ديال الحب. واحد قال والله الا الفقيه عنده الحق، اليوم رجع فتح الباب ديال الدار جبر المراه ديالو في الصالون. قال اليوم نطبق داكشي اللي قال الفقيه. النبي ديالنا قال اني رزقت حبها، هادشي ديال الحب وحنا كنا ما كنقولوا. حنا عندنا عيب تقول للمراه ديالك. كبرنا في واحد البيئه هكذا 20 عام انت في الدار ديالكم الوليد ديالك ما كتسمعوا كيقول لي يماك والو. ما كبرنا هكذا. هاد خينا قال لا اليوم نقول للمراه ديالي شي كلام. دخل جبرها في وسط الدار قال لها الحبيبه ديالي انا كنبغيك. قالت له شارب اليهوديه احسب لك. قالت هذا مناغم باش تخرج له هاد الهضره هادي، هذا مناغم شراب عاجه. قالت له شارب اليهودي. علاش؟ مولفه يدخل عليها يقول لها نايمه سخن ديك الطاجين عمل لها شي حاجه تفريت. عنده الحب في المعده صافي، هادشي اللي عنده. لا الرسول صلى الله عليه وسلم شوف وسقسى واحد المره الرسول صلى الله عليه وسلم من بعد الموت خديجه وكان زوج بعائشه رضي الله عنها. سقسى واحد الصحابي بكلام باين قال له من احب الناس اليك يا رسول الله؟ قال له عائشه. صافي. وحنا ديالنا باقي مسمم المراه ديالو في التليفون الداخليه، واحد كاتب لها الحكومه، واحد كاتب لها المارك، واحد عمل لها برشلونه بعيني وودني سمعته في برشلونه. واحد عمل لها السوني ديالها خاص، ملي كتعيط له كيصوني التليفون خاص لينا. شنو هو؟ قلت له شنو هذا؟ قال لي اخي رضوان كعاتني خليها تنبح خيتي. قلت له شنو؟ قال لي المراه خليها تنبح، انا عامل لها السوني ديال النبح. شوف اخو القوز زكار عامل لها النبح. الرسول صلى الله عليه وسلم عمل قال الاسم ديالها عائشه. علاش مراتك تكتب لها الداخليه قال والحكومه؟ اكتب لها الاسم ديالها سناء، وفاء، لطيفه، نعيمه. هادشي اذا كنتي مجمجم وحاجره. اما اذا كنتي شي واحد مؤدب وشي واحد يعني ولد الوقت وكذا اكتب لها حبي حياتي الزين ديالي ميامور ميالما ميبيده الكبيده زوجتي الغاليه. ما عندك ما عندك تكتب. التليفون غيحرقوا راسه. اكتب لها صح اكتب. لا وكاين اللي كيقول واحد قال شنو قال عندي العيال في الطوموبيل. وشكون في الطوموبيل؟ المراه يلاه زوج. كيقول لي العيال. واحد قال اليوم غنمشي مزروع. اش كاين؟ غنخرج معايا الدار، غيجيب القلوه ويخرج الدار. المراه قال لها الدار. يقول لها خرج معايا الزوجه ديالي.